السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بزاف ديال التلاميذ بغاو يعرفوا المادة ديال SVT اشنو حيدوا منها بالضبط بالنسبة للتلاميذ ديال الثانية بكالوريا، سواء اللي دايرين SVT او اللي دايرين PC. نبداو بالمسلك ديال SVT. حيدوا لكم جوج ديال الدروس، درس ديال وراثه الساكنة ودرس اخر في الجيولوجيا الجرانيتيه وعلاقتها بالتحول. الناس اللي دايرين PC حيدوا لكم جوج دروس الاخيرة من التلوث، اللي هما استعمالات الطاقة النووية ومواد اشعاعيه النشاط ومراقبة جوده وصحة الاوساط الطبيعيه. وحذفوا لكم نفس الدرس اللي حيدوا لل SVT، اللي هو الدرس الاخير في الجيولوجيا اللي سميتو الجرانيتيه وعلاقتها بالتحول. هادو هما الدروس اللي تحذفات، والاغلبيه ديال الدروس اللي تحيدات راه هي الدروس اللي كاينه في الدورة الثانيه، حيت الدورة الاولى بصحاب privé قراوها، donc automatiquement غتكون حتى عند الناس اللي دايرين public، اللي كيقراو في ال public. نتمنى ان هذا الشيء هذا يزيد يحفزكم انكم تبداو تشتغلوا، ونتمنى لكم التوفيق، واللي بغى شي حاجة خصو يضرب تماره باش يوصل ليها. والى اللقاء. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.